عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 729 ونحن في كتاب الحج وفي فرع التقوى. نحن نقوم بقراءة تشريعات الحج في ضوء التقوى. هنا التقوى في نواهي الحج. في الحلقة السابقة تحدثنا عن أوامر والنواهي في موضوع التقوى في الحج. هنا بقى عن النواهي. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا، في أول سورة المائدة: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. يعني حين تعقد عقدا لابد أن تفي به، العقد شريعة المتعاقدين. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم. طبعا ربنا سبحانه وتعالى قال فحتى في الآية الثالثة من سورة المائدة: أنه حرمت عليكم الميتات والدم إلى آخر الآيات. غير محل الصيد وأنتم حرم، يعني لا تحل الصيد وأنت محرم، يعني في وقت الإحرام يحرم عليك أن تصيد، حتى لو جات لك حتة غزالة كده وماشية جنبك لا، ممنوع. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. يعني يحرم عليكم انتهاك شعائر الله، انتهاك الشهر الحرام بالاعتداء، انتهاك الهدي الذي يؤتى به مع قاصدي الحج، القلائد التي توضع، يعني في القلائد معناها علامة بتوضع على حيوان الهدي. في حيوان عادي وفي حيوان ده مقدم نذر للهدي، فبيتوضع عليه قلائد، يعني حاجة كده على رقبته توضح انه كده. حتى القلائد دي نفسها يحرم التعرض اليها، لان انت لو اتشلت منها مش هتعرف ايه بالظبط اللي هو مندور لله سبحانه وتعالى هديا. ولا آمين البيت الحرام، يعني الذين يقصدون البيت الحرام يحجون اليه يجب ان يكونوا في امن من اول ما يطلع من بيته لغايه لما يصل، وبعد حين يصل ويدخل البيت الحرام ومن دخله كان امنا. فالامن يشمل قاصد البيت الحرام، يشمل من يريد الحج قبل ان يحج هو في السكه. ولا امين بيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا واذا حللتم فاصطادوا. بعد بقى لما تخرج من الاحرام هنتعرض له فيما بعد بقى في حلقات مؤلمه شويه. الاحرام اللي هو الوقت اللي انت بقى فيه اوامر خاصه لابد ان تنفذها، وفي نواهي خاصه لابد ان تنفذها، وفي افعال لابد ان تفعلها. ده وقت الاحرام. طيب اذا حللت بقى واصبحت حر وخلصت من الحج فاصطادوا. يبقى عليك ان انت تصطاد بقى، يعني في مكة، تصطاد في اي مكان. ولا يجرمنكم شنآن قوم ان صدوكم عن المسجد الحرام ان تعتدوا. ده يعني اذا ناس صدوكم عن المسجد الحرام يعني يحرم عليكم الجناح عليهم. وبين وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان واتقوا الله ان الله شديد العقاب. طبعا بنذكر بقى بحكايه ان التقوى هنا مذكوره في ذيل هذه الآيات الثانية من سورة المائدة. يبقى هنا بقى في هاتين الآيتين عندنا أوامر وعندنا نواهي. يعني غير محل صيد وأنتم حرم، لا تحلوا شعائر الله ولا شهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام تفضل من ربهم ورضوانا. ده كلته نواهي. ولا يجوز صنعكم بزكم مازال أن تعتدوا، ده نواهي. بعد كده تعاونوا على البر والتقوى، ده أمر. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، ده نهي. إذن الآية فيها أوامر ونواهي وفي ضوء التقوى. موضوع الصيد مهم جدا، ونفس سورة المائدة الآية 94 وإلى 98 فيها تفصيل في موضوع الصيد. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. شوفنا الاختبار، ربنا هيبتليكم بشيء من الصيد، حاجة كده مثلا حمامة تيجي جنبك وانت محرم، غزالة تيجي جنبك وانت محرم، وشوف بقى ربنا سبحانه وتعالى بقى يعمل لك ده ابتلاء واختبار. هل كده في غفلة والناس تروح جايه واخدها وذبحها واكلها ولا لا؟
يعني لا يبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب. طبعا ربنا سبحانه وتعالى عالم كل حاجة، لكن هو ربنا سبحانه وتعالى بيستخدم هنا أسلوب المشاكلة، يعني عشان خاطر تبقى أنت شاهد على نفسك. لو أنت اعتديت وكذا وكذا وأنت خرجت من نطاق التقوى، ليعلم الله من يخافه بالغيب. يعني وممكن انت يعني تبقى غايب عن الاخرين، يعني انت لما تعمل معصيه ومش حد شايفك، ده اسمه انت بتعمل معصيه بالغيب، مش حد حاضر معك، مش حد شاهد معك، لكن الله سبحانه وتعالى مطلع عليك. ليعلم الله من يخافه بالغيب. وربنا قال فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب اليم. بعد كده يا ايها الذين امنوا لا تقتلوا الصيد وانتم حرم. يعني ده بقى نهي، طول ما انت محرم يحرم عليك ان تقتل الصيد، لان الامن في البيت الحرام امن يشمل الانسان ويشمل الحيوان وحتى يشمل الحشرات عشان تذكر الحلق والتقصير. لكن اهم شيء هنا يا ايها الذين امنوا لا تقتلوا الصيد وانتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مسكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فانتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. الآية هنا فيها كلمة مهمة جدا. هي أولا يعني كلمة متعمدا، ومن قتله منكم متعمدا. مين الذي هيحكم على إذا كان متعمد أو غير متعمد؟ لو فينا سلطة قضائية بقى مش هتقدر تقول للواحد أنت متعمد ولا مش متعمد. ما هو ممكن يجي يقول لا والله أنا ده غصب عني، ده أنا كنت ناسي، ده يعني خطأ، ده مش كنت قاصد. لكن الذي يحكم حقيقة على الإنسان هو نفسه الإنسان، هو الذي يحدد إذا كان متعمدا أم لا. وإذا كان متعمدا وعرف له متعمد هو الذي يقوم بدفع الفدية. فدي علاقة بين الإنسان وبين ربه جل وعلا. ومن قتل منكم متعمدا، ربنا ما يشاء من قتل منكم وسكت، قال ومن قتل منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به. يعني إذا هو يروح ويقول يا إخوانا أنا قتلت متعمد غزال، فيقول والله الغزال ده ازاي؟ ده قد مثلا كبش او قد خروف او قد معزة او قد بقرة، يعني على حسب يحكم السنة ذو عدل منكم، وبعدين يقدم هذا هديا يصل به الى الكعبة. فهنا كلمة متعمدا هي التي توضح موضوع التقوى هنا. وبعدين ربنا سبحانه وتعالى لكي يعني يزيد ويؤكد في الموضوع، ربنا سبحانه وتعالى يقول ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز انتقام. الانسان المتقي يفهم كده، يفهم ان هو لو عارف كده ربنا هينتقم منه. شوف كلمة ينتقم منه دي كلمة صعبة قوي. وبعدين مش بس كده والله عزيز ذو انتقام. المتقي بقى يخاف قوي من الكلام ده. وبعدين بقى حل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حربا واتقوا الله الذي لا تحشرون. برضو التقوى وفي يعني تحريم صيد البر ما دمتم حرما، ده تأكيد تاني. لكن طبعا صيد البحر حلال، بس البحر بعيد بقى عن الكعبة. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقدر كتعلموا أن الله على ما في الأرض والله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. تاني التأكيد على حكاية شديد العقاب هنا ده أمر هائل جدا. أن ربنا هينتقم في الدنيا وهينتقم في الآخرة. أنت رايح أصلا تحج عشان خاطر تقدم تقوى، فحين تعصي متعمدا في بيت الله الحرام يوم معناها كده أن أنت تستحق يعني شدة العقاب من الله جل وعلا. أهلا وسهلا بكم أحمد، أقول لكم لحظات قرآنية في قراءة القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير وعليكم وعليكم السلام.